بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خوتي مرحبا بكم في الدورة التكوينية ديكتروميكانيك سيستم اوتوماتيزي وعلى وجه التحديد في الكورون الترناتيف. دونك هذا هو الفيديو السادس. دونك من بعد ما شفنا البروميير اكزرسيس شفنا واحد 3 كومبوزون اون سيري، يعني البوبين وريزيستونس كوندونساتور اون سيري. دوزيام اكزرسيس شفنا هاد لي كومبوزون هادو اون باراليل. دونك دابا غنشوفو اكزرسيس 3. دونك هذا غنبداو شويه غادي نطلعوا في النيفو. دونك هذا غادي يكون صعيب شويه، ماشي بحال ليكزرسيس اللي سبق. دونك باش نبداو نتعلموا مزيان كيفاش نخدموا ليكزرسيس التيرناتيف. دونك اكزرسيس 3. اكزرسيس 3 عندي واحد جينيراتور طونسيون التيرناتيف، عندي ريزيستونس R1 سيري افيك ان كوندونساتور، عندي واحد ريزيستونس R2 سيري افيك بوبين. Donc on dit le courant total I divisé de I1 et I2. Donc on dit IR1, IR2, IL, IC. Donc هذه هي السيركوي ديالي. دونك نتمنى لي الكاوندور يكونوا مكتوبين واضحين. دونك le courant I, le courant I1, le courant I2. Donc tension IR1, tension IR2, tension IC, tension IL. Donc d'abord on cherche normalement la question. Donc l'exercice fait deux questions. أول سؤال calculer l'impédance Z du circuit. Deuxième question, calculer les différentes grandeurs du circuit. يعني هذا السؤال شامل، يعني هذا السؤال في حد ذاته راه فيه 6 ديال الأسئلة ولا 7. calculer les différentes grandeurs du circuit. يعني ملي كنشوفو لي غروندور يعني راه هما لي كورون كاملين، يعني I1 I2 طونسيون IR1، يعني كاع لي كورون كاع لي طونسيون هادوك هما لي غروندور. دونك يكون سؤال مختزل، كالكولي ديفيرون غروندور يعني كاع لي كورون وكاع لي طونسيون. دونك هادي السيركوي ديالنا وهادو هما لي كيسيون. عندنا دو كيسيون، والكيسيون الثاني راه فيه بليزيور دي كيسيون. دونك غنشوفو بروميير كيسيون calculer l'impédance Z du circuit. يعني ملي كنسمعوا l'impédance Z du circuit وما حدش الكومبوزور يعني راه هي Z équivalent. يعني كون قال لنا calculer l'impédance Z ديال ريزيستونس R1 غنديرو Z R1 تيغال R1، ولكن هو قال لك l'impédance Z du circuit يعني ديال السيركوي كامل، يعني هي Z équivalent. Donc Z équivalent égale quoi? Égale Z R1 plus ZC parallèle Z R2 plus ZL. d'abord on donne basta. Donc Z R1 égale quoi? Égale R1 ou ZC il y a moins GXC parallèle Z R2 il y a R2 plus ZL il y a GXL. Donc parallèle il y a R1 moins GXC fois R2 plus GXL sur la somme. R1 moins GXC plus R1 plus R2 plus GXL. Donc parallèle يعني هذا في هذا على هذا زائد هذا. دونك كنبسطو باش نلقاو زاد ايكيفالون بواحد الطريقه اللي هي مختصره. دونك عندنا R1 fois R2 R1 R2 plus R1 fois GXL R1 fois GXL. عندي هنايا moins GXC fois R2 moins GXC R2، وهنايا عندي GXC fois GXL. دونك G fois G هي G كاري، G كاري تيكال هي ناقص واحد، ومع ناقص تولي لي زائد. دونك زائد XC fois XL. دونك الشي الفوقاني انتهينا منه.
دابا غنشوفو لتحت. لتحت كاين لا سوماسيون. دونك عندنا R1 plus R2 plus GXL moins GXC. دونك شنو قلنا كنديرو؟ اللي فيهم نومبر كومبلكس بوحدهم واللي ما فيهمش نومبر كومبلكس بوحدهم. دونك قلنا عندي R1 و R2 ما فيهمش G، وعندي XL و XC ما فيهمش G. دونك R1 R2 plus XC XL واللي فيهم G بوحدهم، عندي G R1 XL وعندي G XC R2. دونك بلوس G عامل لي R1 XL moins R2 XC. C'est quoi? Sur R1 plus R2 يعني R1 و R2 مفهومش G plus G XL moins XC. دونك قلنا وضحت ليا. دونك هذا نومبر ريال ما فيش نومبر كومبلكس، وهذا نومبر ايماجينير مع جي يعني مع نومبر كومبلكس. ميم شوز بارابور ايسي، هنا عندي واحد نومبر ايماجينير باسكو مع جي وعندنا نومبر ريال. دونك هادي هي. دونك زاد ايكيفالون دائما كنلقاوها على دو ميثود، يعني زاد ايكيفالون كنلقاوها على جوج حوايج، يا اما كنلقاوها ا بلس جي بي، يا اما زاد ايكيفالون تيغال A plus GP sur C plus GD. دونك هادو هما الميثود باش كنلقاو زاد ايكيفالون، يا اما بهاد الطريقه الاولى كيف ما شفنا في التمارين اللي سبقوا، ويا اما بهاد الطريقه كيف ما شفنا دابا. دونك حنا تعمدنا نشوفوا التمرين صعيب شويه باش نعرفوا كيفاش كنقادو زاد ايكيفالون. دونك دابا الا بغيت نكالكولي الموديل، دونك كنا اي كومبوزون اي كالكيل كنكالكوليو جوج حوايج، كنكالكوليو الموديل وكنكالكوليو لارغيومون. دونك اون فوا كيقول لك كالكولي لامبيدونس زاد دي سيركويت، خاصنا نكالكوليو الموديل ديالو و لارغيومون ديالو. دونك دابا كيسهل علينا بزاف. الا بغينا نكالكوليو الموديل ديال زاد ايكيفالون تيغال كوا؟ تيغال غاسي نومبر ريال كاري بلس نومبر ايماجينير كاري، يعني R1 fois R2 plus XC fois XL كاري بلس نومبر ايماجينير اللي هو R1 XL moins R2 XC carré. Donc même chose par rapport au maqam, racine R1 plus R2 carré plus nombre imaginaire XL moins XC carré. واضح؟ دونك l'application numérique راها بسيطة. une fois تيكون عندي لي دوني par exemple XL كواتيكال و XC و لي فالور دي ريزيستونس، صافي كندير لابليكاسيون نيميريك كتخرج لي واحد لا فالور بالاوم، يعني بحال الار ايكيفالون. دونك من بعد ما كالكيليت الموديل ديال زاد ايكيفالون غنكالكيلي دابا لارغيومون. دونك باش نبسط لكم مزيان، الا كانت عندي زاد ايكيفالون تيغال ا بلس جي بي سور سي بلس جي دي، الا بغيت نكالكيلي لارغيومون ديال زاد ايكيفالون تيغال كوا؟ تيغال l'argument A plus GP moins l'argument C plus GD. Donc c'est égal arc tangente des nombres imaginaires c'est nombre réel, yani P sur A moins arc tangente de D sur C. Donc même chose غندير هنايا. Donc l'argument des Z équivalent c'est égal quoi? عندي هادي زاد ايكيفالون. دونك تيغال لارك طونجون ديال نومبر ايماجين على نومبر ريال موان لارك طونجون ديال نومبر ايماجين على نومبر ريال. واضح؟ دونك هي لارك طونجونت نومبر ايماجينير على نومبر ريال هنايا اللي هي R1 XL moins R2 XC sur R1 fois R2 plus XC fois XL moins l'arc tangente على nombre imaginaire على nombre réel ديال المقام اللي هو XL moins XC sur R1 plus R2. دونك كنظن واضح، يعني ان فوا غتشوفوا هذا التبسيط هذا عندي زاد ايكيفالون تيغال A plus GP sur C plus GT
دونك لارغيمون ديال زد ايكيفالون راه هي لارغيمون ديال البسط موان لارغيمون ديال المقام. دونك لارغيمون ديال البسط راه هو لاركتونجون ديال نومبر ايماجين على نومبر ريال يعني هو بي سور ا موان لاركتونجون ديال نومبر ايماجين ديال نومبر ريال اللي هو دي سور سي. ميم شوز بارابور زد ايكيفالون. دونك غير هنايا بحال دابا هادي كامله اعتبرتها ا وهادي كامله اعتبرتها بي وهادي اعتبرتها سي وهادي اعتبرتها دي وطبقت هاد الرولاسيون هادي طبقتها هنايا. تقدر تجيكم نتوما طويله وتدوخوا شويه ولكن غير ركزوا مزيان. الكورون التيرناتيف راه هادشي بسيط راه غير انه طويل راه ماشي صعيب حقاش هو صعيب غير حيتاش طويل وكاين فوق كتركز معاه وكتضبط لي رولاسيون ديالك كتكون متمكن منه مزيان. دونك حنا بغينا نحترفوا في الكورون التيرناتيف كيما احترفنا في الكورون كونتينيو. دونك نشوفوا كاع لي زاستيوس ونتمكنوا مزيان ما يبقاش يغلبنا هادشي. دونك من الاحسن انكم هذا التمرين هذا تعاودوه مزيان باش تدربوا على الكالكي ديال الكورون التيرناتيف. لكن شي سيركويات يقدر يكونوا كبر من هذا يعني شو هذا فيه غير 4 كومبوزون ويقدر يمحلنا. اما ما بالكم بلي شي سيركل كيكون فيه مثلا 6 كومبوزون بيا 7 كومبوزون. دونك هذا باقي لا بروميير كيسيون يلا كالكينا الموديل و لارغيمون. دونك دابا غندوزو لدوزيام كيسيون يلا كالكيلي لي ديفيرون غروندور دي سيركوي يعني le courant I, I1, I2, IR1, IR2, IL et UC. Donc, أول حاجة غنبداو بها نكالكيليو le courant I. Donc, deuxième question. عندي le courant I t'égale quoi? T'égale U sur Z équivalent. Donc, le module ديال le courant I t'égale U sur le module ديال Z équivalent. Le module Z équivalent déjà حسبناه. Donc, une fois que نحسبو Z équivalent كنحسبوا الموديل ديالو لارغيمون ديالها لوطر غراوندور كيكونوا ساهلين يعني كنخدموا بداكشي اللي فات. انا الموديل ديال ايد راك تكون لا فالور ديالو والموديل ديال ايكيفالون ها هو ديجا حسبناه هنايا. دونك القيمات خرجين هنايا اللي غنكتبوها في المقام ونديروا الطونسيون على هاد لا فالور ديال زاد ايكيفالون غنلقاو الموديل ديال الكورون. دونك نلقاو الامبير. دونك دابا لارغيمون ديال الكورون اي تيغال لارغيمون ديال اي موان لارغيمون زاد ايكيفالون. L'argument de tension moins l'argument Z équivalent. L'argument de U toujours égal 0. Donc l'argument Z équivalent هي هادي حسبناها. Donc كتبقى ليا moins l'argument Z équivalent. غتخرج لي بيان سور بالدوغري. l'argument كتخرج بالدوغري والموديل كيخرج بالامبير. واضح؟ دونك من بعد ما كالكيلنا لو كورون اي دابا نكالكيليو لو كورون اي 1. U1. Donc باقي عاقلين جو بونس بروميير فيديو في الكورون كونتيني كيفاش خرجناها بالديفيزور دو كورون. دونك داكشي اللي شلفنا في لا باز ديال الكورون كونتيني ولا نبقاو نخدمو بيه حتى في الكورون التيرناتيف يعني الديفيزور دو كورون ديفيزور دو طونسيون لوا دوم كلشي نبقاو نخدمو بيه. جوج حوايج اللي ما نخدموش بهم هما لوا دي نود و لوا دو مايل هادشي هما اللي غادي يتحيدو. دونك اي 1 تيغال كوا تيغال لو كورون جينيرال هو لو كورون اي فوا ZR2 plus ZL sur ZR1 plus ZC plus ZR2 plus ZL. كاين غادي يقول لي دابا هادشي بدا كيصعب مي حنا غادي نبسطوه. غادي نحاولوا نذكروا بهاداكشي ديال الكونتيني. كان عندنا واحد الجينيراتور طونسيون بحال هكا ياك وكانت عندنا واحد دو ريزيستونس 1 و ريزيستونس 2. عندي لو كورون اي 1 وعندي لو كورون اي 2. هذا هو لو كورون توتال اي. دونك بغيت نكالكولي لو كورون اي 1 تيغال كوا تيغال لو كورون جينيرال فوا لا ريزيستونس اون باراليل من باغي الكورون اي 1 غنكندرو في ريزيستونس باراليل يعني فوا ريزيستونس ار 2 سور لا سوم ار 1 بلس ار 2. الا شفتو مزيان راه ميم شوز درت هنايا. دونك عندي هذا هو لو كورون جينيرال وهذا هو لو كورون اي وهذا هو لو كورون اي 2. دونك لو كورون اي 1 هو لو كورون جينيرال فوق لا ريزيستونس باراليل يعني هذه كامله صابرتها ريزيستونس وحده اللي هي زد ار 2 بلس زد ال يعني زد ار 2 ريزيستونس ار 2 عندي هنا بوبينه زد ال على لا سوم يعني درت هذه ريزيستونس وهذه ريزيستونس اللي هي زد ار 1 بلس زد سي ها هي ريزيستونس زائد هذا ريزيستونس هذه اللي هي زد ار 2 بلس زد ال. دونك واضح كيفاش درت هنا ديفيزور دو كورون. هذه عصابتها ريزيستونس وهذه عصابتها ريزيستونس
بحال هادشي اللي شفنا في الكونتيني اللي شفنا في اول فيديو. دونك كنصحكم انكم ما ديروا الفورماسيون ديال كورون التيرناتيف حتى تكونوا ضبطوا الفورماسيون ديال كورون كونتيني. دونك دابا غادي نكملوا الكالكيل ديالنا. دونك تيغال لو كورون اي 1 تيغال لو كورون اي فوا هاد زاد ار 2 قلنا هي ار 2 بلس زد ال هي جي اكس ال sur ZR1 اللي هي R1 بلس ZC قلنا هي موان جي اكس سي زائد ها هي ZR2 هي R2 و ZL هي جي اكس ال. دونك تيغال لو كورون I فوا R2 بلس جي اكس ال sur يعني اللي فيهم هنايا جي بوحدهم واللي ما فيهمش جي بوحدهم كيف ما كنديرو ديما، يعني اللي ما فيهش جي هو نومبر ريال واللي فيه جي هو نومبر كومبلكس. دونك R1 و R2 ما فيهمش جي R1 بلس R2 وهنايا اللي فيه جي غنديرو بوحدو. دونك هنا زائد جي اكس ال موان اكس سي. دونك دابا نكالكولي المودي ديال الكورون اي 1. دونك المودي ديال الكورون اي 1 تيغال المودي ديال الكورون اي فوا غاسين R2 كاري بلس اكس ال كاري. دونك قلنا الموديل هو نومبر ريال كاري بلس نومبر ايماجينير كاري سيغ هذا هو نومبر ريال وهذا هو نومبر ايماجينير. دونك غاسين R1 بلس R2 كاري بلس اكس ال موان اكس سي كاري. دونك دابا نكون انتهينا من الموديل ديال الكورون اي 1. واضح؟ دونك قلنا ل اي 1 هو لو كورون اي فوا غاسين R2 كاري بلس اكس ال كاري. خلينا من هاد العلاقة على هذا المقام اعتبرنا هذا هو نومبر ريال وهذا هو نومبر ايماجينير. دونك R1 بلس R2 كاري بلس اكس ال موان اكس سي كاري. دونك الكورون التيرناتيف راه كيدوخ شويه ولكن ركزوا مزيان. يعني لما كنتوش ضابطين الكورون كونتيني ما ضبطوش الكورون التيرناتيف جو سو سيور سيرتان. دونك من بعد ما كالكولينا لو كورون اي 1 غنكالكوليو لو كورون اي 2. دونك اي 2 تيغال كوا كاين اللي غادي يقول لي من بعد ما عندنا الكورون اي وعندنا الكورون اي 1 دونك اي 2 سهله كيفاش هي ان غنديرو لوا دي نود. لا خطا، هادشي مشى في الكونتيني كنا كنديرو في الكونتيني صحيح من الالتيرناتيف ما كنديروش لوا دي نود ولوا دي ما كنديروهمش في الالتيرناتيف. دونك ميم خاصنا نخرجوها لو ميم فاصون اللي خرجنا بها الكورون اي 1 يعني نديرو ديفيزور دو كورون. دونك اي 2 تيغال لو كورون اي فوا ريستونس لي باراليل. بغيت هاد الكورون اي 2 دونك خصني نضربها في هاد لي كومبوزون هادو يعني فوا زد ار 1 بلس زد سي sur ZR1 plus ZC plus ZR2 plus ZL. Donc t'égale le courant I fois R1 moins GXC sur R1 moins GXC plus R2 plus GXL. دونك غادي ندير بحال الطريقه الاولى يعني لو كورون اي فوا R1 moins GXC سور اللي فيهم ار يعني اللي ما فيهم جي بوحدهم واللي ما فيهمش جي بوحدهم يعني النومبر ريال بوحدهم والنومبر ايماجينير بوحدهم. انا تبقى لي R1 و R2 بلس جي XL moins XC. Donc le module de I2 est égal quoi? Est égal le module de le courant I fois racine R1 carré plus moins XC carré sur racine R1 plus R2 carré plus XL moins XC carré. Donc هذا هو الموديل ديال اي 2 واضح. دونك من بعد ما خرجنا الكورون توتال والكورون اي 1 و اي 2
مي اي 1 و اي 2 خرجنا الموديل ديالهم وما خرجناش لارغيمون. دونك غادي نعاودو نخرجو لارغيمون. دابا هادي هي اي 1 تيغال اي، هنا غادي تضرب الكورون اي فوا هاد التعبير هذا. دونك لارغيمون ديال اي 1 تيغال لارغيمون ديال اي بلس لارغيمون ديال هاد التعبير هذا. بيان، دونك لارغيمون ديال اي 1 تيغال لارغيمون ديال اي فوا، دونك مبغيتش نشيط هنا غادي نكتب هنايا، يعني هنا غادي ثاني القسمه، يعني هي لاركتونجون ديال اكس على ار 1 ناقص لاركتونجونت ديال اكس ال موان اكس سي على ار 1 بلس ار 2. دونك هادشي غير قواعد اللي شفنا في الاول، رغم ما كيكون الحساب طويل ولكن داكشي غير فوق كطبق قواعد كيولي ساهل. دونك من الاحسن باش ما ندوخوش غادي نعاود نكتبها بطريقه هنايا واضحه. شحال لقينا اي 1 لقينا هي اي فوا ار 2 بلس جي اكس سي sur R1 plus R2 plus G XL moins XC. دونك خرجنا الموديل هو هذا. دابا نخرجو لارغيمون. دونك لارغيمون اي 1 تيغال لارغيمون ديال اي بلس لارغيمون ديال R2 plus G XC sur R1 plus R2 plus G XL moins XC. علاش هنا عندي الملتيبليكاسيون درت هنا لا سوماسيون، وكانت عندي هنا الديفيزيون وغندير سوستراكسيون. واضح؟ بيان. دونك لارغيمون ديال اي راه ديجا خرجناها عندنا. دابا نخرجو هذا. دونك زائد ارك طونجونت ديال اكس سي سيغ ار 2 اكس سي سير ار 2. عندي هنايا الديفيزيون، دونك غندير سوستراكسيون ناقص ارك طونجونت ديال نومبر ايماجينير سير نومبر ريال اللي هو اكس ال موان اكس سي سور ار 1 بلس ار 2. دونك دابا غنكون ساليت لارغيمون ديال اي 1. دونك واضح. دونك اي 1 لقيت هادي الرولاسيون ديالها. دونك لارغيمون ديال اي 1 هي لارغيمون ديال اي بلس لارغيمون ديال هاد التعبير هذا. علاش انا غادي هنا ملتيبليكاسيون غادي لا سوماسيون. دونك لارغيمون ديال اي هي هادي باسكو ديجا حسبناها في بروميير كيسيون. دونك لارغيمون ديال هاد التعبير هذا راه هو لارك طونجونت ديال البسط ناقص لارك طونجونت ديال المقام، و لارك طونجونت ديال البسط راه هو لارك طونجونت ديال اكس سي سور ار 2، و لارك طونجونت ديال المقام راه هو اكس ال موان اكس سي على ار 1 بلس ار 2. دونك هذا لارغيمون ديال اي 1. دابا غنشوفو لارغيمون ديال اي 2. دونك عندنا اي 2 تيغال كوا؟ اي 2 هي هادي تيغال اي 2 تيغال اي فوا R1 moins GXC sur R1 plus R2 plus GXL moins XC. دونك غادي نعاود نكتبها هنا تكون مواضحاش، هنا غتكون واضحة. دونك تيغال لو كورون اي فوا R1 moins GXC sur R1 plus R2 plus GXL moins XC. دونك l'argument I2 تيغال l'argument ديال I plus l'argument ديال هاد التعبير هذا اللي هو R1 moins GXC sur R1 plus R2 plus GXL moins XC. دونك l'argument ديال I ديجا حسبناها زائد l'argument ديال هاد التعبير هذا راه هو l'arc tangente ديال اكس سي moins xc sur R1 باسكو غندير الاشاره هذه moins arc tangente. قلنا الا كانت هذه الديفيزيون كندير سوستراكسيون. دونك arc tangente ديال xl moins xc sur R1 plus R2. دونك هذا هو نومبر ايماجينير ولا هو نومبر ريال. واضح؟ دونك كالكوليت لو كورون اي
لو كورون اي 1 اي 2 كالكليت الموديل ديالهم والارغيومون ديالهم. دونك من بعد ما انتهيت الكورون غندوز دابا لي طونسيون. دونك السيركوي عندي هي هذه. غادي نبدا الطونسيون اي ار. دونك عندي اي ار تيغال كوا تيغال زد ار 1 فوا لو كورون اي 1. دونك طونسيون موديل اي ار 1 تيغال موديل ديال زد ار 1 اللي هو ار 1 فوا الموديل ديال اي 1 ديجا حسبناه. دونك لارغيمون ديال اي ار تيغال لارغيمون ديال ار 1 اللي هي 0 زائد لارغيمون ديال غادي هنا الضرب. دونك غندير الجمع. دونك تولي ليا لارغيمون ديال ار 1 بلس لارغيمون ديال اي 1. كنا لارغيمون ديال ار 1 تيغال 0. دونك غتبقى ليا غير لارغيمون ديال اي 1. لارغيمون ديال اي 1 يلاه خرجناه. دونك غندوز دوزيام طونسيون اللي هو اي سي. اي سي تيغال زد سي فوا لو كورون اي 1. دونك اي 1 داخل في ريزيستونس ار 1 وداخل ليا في الكوندونساتور. دونك تيغال زد سي هو موان جي اكس سي. دونك الموديل ديال اي سي تيغال هو الموديل ديال زد سي فوا الموديل ديال اي 1. دونك الموديل ديال زد سي هو اكس سي ديجا هادشي خرجناه فوا الموديل ديال اي 1. دونك لارغيمون اي سي تيغال لارغيمون زد سي بلس لارغيمون ديال لو كورون اي. دونك هنايا هي موان بي سيغ 2 بلس لارغيمون ديال الكورون اي 1. لارغيمون ديال اي 1 ديجا خرجناه. دونك دابا غنشوفو طونسيون اي ار 2. اي ار 2 تيغال زد ار 2 فوا لو كورون اي 2. دونك الموديل اي ار 2 تيغال الموديل ديال زد ار 2 اللي هي ار 2 فوا الموديل اي 2. الموديل ديال اي 2 ديجا خرجناه. لارغيمون اي ار 2 تيغال لارغيمون ديال زد ار 2 اللي هي 0 زائد لارغيمون ديال اي 2. لارغيمون ديال اي 2 ديجا خرجناها وهذه كتساوي 0. دونك لارغيمون ديال اي 2 داكشي غادي يخرج في لارغيمون ديال اي 2 راه هو لارغيمون ديال يو ار 2. دونك باقي لي طونسيون واحد هو اي ال. اي ال تيغال زد ال فوا لو كورون اي 2 لان اي 2 غيدخل لي في ريستونس ار 2 وغيدخل ليا في لابوبين. دونك زد ال فوا لو كورون اي 2. الموديل اي ال تيغال الموديل زد ال اللي هو اكس ال. دونك اللي ما كيفهمش كيفاش كندير هادي يرجع الفيديوهات اللي فاتو غادي يفهمني مزيان. فوا الموديل اي 2 ديجا خرجناه. دونك لارغيمون اي ال تيغال لارغيمون زد ال بلس لارغيمون اي 2. لارغيمون دو زد ال هو بي سيغ 2 يعني قلنا هو 0 بلس جي اكس ال. اكس ال على لارغ طونجون ديال اكس ال على 0 هو بي سيغ 2 بلس لارغيمون اي 2. دونك دابا كملنا التمرين. دونك هنايا قال لك كالكولي لامبيدونس زد دي سيركوي. كالكولينا زد دي سيركوي هذا هو التعبير ديالها. عندنا زد ار 1 بلس زد سي باراليل زد ار 2 بلس زد ال. شفنا كيفاش كنبسطو زد ايكيفالون تلقيناها على هاد الميثود يعني ا بلس جي بي سور سي بلس جي تي. دونك هذا هو الأ هذا هو البي هذا هو السي وهذا هو الدي. دونك الموديل ديالو كالكوليناه. البسط هو ا كاري بلس بي كاري سور راسين سي كاري بلس دي كاري. ملي كالكينا الموديل كالكينا حتى لارغيمون يعني هو لارك طونجونت ديال البسط موان لارك طونجونت ديال المقام. ابخي شفنا لو كورون يعني لو كورون اي تيغال الوادوم يعني هو اي سور زد ايكيفالون. دونك الموديل ديال اي هو نفسه والموديل زد ايكيفالون ديجا كالكيليناه. ميم شوز بارابور لارغيمون ديال اي. لارغيمون ديال اي يعني في هاد الوادوم هو لارغيمون ديال اي موان لارغيمون زد ايكيفالون. درنا موان باسكو عندنا ديفيزيون. فوالا دونك لارغيمون ديال اي 0 ولارغيمون زد ايكيفالون ها هي ديجا خرجناها. دونك من بعد ما خرجنا الكورون نخرجوا الكورون اي 1. لو كورون اي 1 خرجنا بديفيزور دو كورون. U1 تيغال لو كورون جينيرال فوا
هاد التعبير لي باراليل يعني زد ار دو بلس زد ال سور لا سوماسيون ديالهم يعني هادو بلس هادو. هادشي لي درت هنايا. دونك هنا اي ان فوا لو كورون اي وبسطت هنا هادي زد ار دو هي ار دو وزد ال هي اكس ال سور هنا زد ار ان هي ار ان زد سي هي موان جي اكس سي زد ار دو هي ار دو زد ال هي جي اكس ال. يعني غير وضحت هاد العلاقة هادي. هنايا درت اللي فيهم جي بوحدهم